برحب بكم في برنامج العالم، ما تنسوش اشتراك ولايك وتفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد. فيديو النهارده عن الهجاص رضا عبد العال. انا قلت لكم ده هجاص بيهجص على الناس كلها. واحد مريض نفسي، الاهلي عامل له مرض نفسي، تعب نفسي، الاهلي عامل له عقده نفسيه، هو مش طبيعي. واحد بيعمل تعصب وفتنه في الرياضه المصريه، هو منبع للتعصب وفتنه في الرياضه المصريه. طبعا هو شخص كاره وحاقد وغلاوي جدا تجاه النادي الاهلي. الاهلي عامل له مرض نفسي وعمل له تعب نفسي وعمل له عقده نفسيه بجد يعني. فطبعا هو بيحب يسير الجدل بكلامه بتاع تعصفتنا وبيحب الترند واللقطه. فطبعا هجاص رضا عبد العال طبعا هو بيقول كلام بشع عن النادي الاهلي، كلامه غير محترم عن النادي الاهلي، كلامه بينم عن التعصب فتنه في الرياضه المصريه. طبعا هو بيقول كلام كله كذب وافتراءات عن النادي الاهلي، بيقول حاجات اصلا مش موجوده على ارض الواقع، بيقول حاجات اصلا من وحي خياله. فواضح الاهلي عامل له مرض نفسي وعمل له تعب نفسي وعمل له عقده نفسيه بجد يعني. فطبعا هجاص رضا عبد العال طبعا هو بميت وش متلون، ما عندوش شخصيه اصلا، ما عندوش مبدا في حياته. فتلاقيه هو منافق ومدلس وكذاب وان هو بيكره وبيغل وبيحكي والشر ما يبقى تجاه النادي الاهلي. النادي الاهلي عملوا مشكله وعملوا عقده من سنين لانه هو بيكره وبيغل تجاه النادي الاهلي. طبعا فيديو بجد والله العظيم حاجه يعني حاجه بجد، حاجه غير محترمه وحاجه في منتهى التعصب فتنه. تعالوا شوف معايا كده. وياسين مرعي وكل اللعيبه دي. ياسين مرعي ماله؟ ده انضم منتخب مصر، انا سمعت ان انضم منتخب مصر لو ما كانش اتصاب. يا راجل اي حد بيلبس فانيله الاهلي لازم ياخد توكيل المنتخب على طول. يعني والله عايز اقول لك يا هجاص، لعيبه الاهلي هتفضل مجنناك والاهلي هيفضل مجننك وهيفضل عامل لك مرض نفسي. الاهلي عامل لك عقده نفسيه يعني حقيقي بجد يعمل لك عقده نفسيا، وعمال يتكلم عن النادي الاهلي بطريقه بشعه. وهو ليه بيتكلم بطريقه بشعه؟ لان الاهلي عامل له مرض نفسي، الاهلي مربي له الخفيف. طلع بيقول لك ان ياسين مرعي بيقول لك ده انضم كده وخلاص. اي حد بينضم لمنتخب مصر اللي هو بينضم طبعا اللي يقول لك التوكيل، طبعا بتاع التوكيل ومش عارف ايه والكلام اللي هو بيقوله ده، بيقول لك توكيل وتوكيل تحت المنتخب. ايه الكلام اللي بيقوله ده؟ ايه ده؟ وده بذمتكم ده واحد بيطلع، ده واحد ينفع يطلع امام الاعلام وامام المشاهدين ويقول الكلام ده؟ الكلام ده هو اكنه بيقول انا بعمل تعصب وفتنه في الرياضه المصريه. ما هو اللي بيقول الكلام ده بيعمل تعصب وفتنه في الرياضه المصريه. واحد هدفه الوحيد انه يتكلم عن النادي الاهلي بطريقه بشعه، انه يعمل تعصب وفتنه في الرياضه المصريه، ومنها برضه هو بياخد منها ريتش وفلوس. يعني هو بياخد من ورا الكلام ده ترند وريتش وفلوس والكلام ده. فطبعا واحد زي ده مرضه النفسي وتعبه النفسي الاهلي واللعيبه مربيه له الخفيف. يعني ياسين منعي عارف ان هو لعيب جامد جدا جدا، بس هو بيقول لك اي حد بياخد توكيل يروح المنتخب مش عارف. انتوا عارفين قلت لكم قبل كده لو اي لعيب في اي نادي تاني مش هيقول عليه كده. يعني ياسين منعي مثلا لو في اي نادي تاني مش هيقول عليه كده، لكن هو عشان في الاهلي اللي مربي له الخفيف واللي مجننه قوي قوي. فطبعا هجاص طبعا رضا عبد العال طبعا هو قلت لكم هو بيحب يسير الجدل بكلامه انت تعصب فتنه وبيحب الترند واللقطه. فطبعا هجاص رضا عبد العال طبعا هو كاره للنادي الاهلي وحاقد على النادي الاهلي. رضا عبد العال اعرف حجمك قبل ما تتكلم عن النادي الاهلي. استنوا في حلقه بكره من برنامج العالمي. السلام عليكم.